فيديو النهاردة هيكون عن ازاي نعمل سكراب لفروة راسنا. فروة راسنا زي بشرتنا بالظبط بتحتاج انها تتقشر لانها بيتكون عليها دهون زيادة عن اللازم، ودي بتسد بصيلات الشعر وبتخليه يقع وبتأخر جدا نموه. ده غير الناس اللي بيكون عندهم قشرة سواء دهنية او عادية، او الناس اللي بيكون عندهم صدفية، وكل ده بيضر الشعر بشكل كبير. طيب ازاي اعمل تقشير طبيعي لفروة راسي عشان اتخلص من المشكلات دي وحافظ على شعري وفروة راسي تكون صحية؟ اول حاجة هحتاجها هي السكر، لان السكر مقشر طبيعي وبيكون ألطف على فروة الراس من الملح. هحط من السكر معلقتين صغيرين. تاني حاجة هحتاجها هي جل الصبار. جل الصبار مضاد للالتهاب وبيرطب جدا وبيساعد على محاربة القشرة. هحط منه معلقة واحدة كبيرة. هحتاج كمان عسل. العسل مضاد طبيعي للبكتيريا ومفيد جدا عشان نتخلص من القشرة والهرش اللي بتسببه، ده غير انه بيغذي فروة الراس جدا وبيخليها طرية وناعمة. هحط من العسل معلقة صغيرة قوي. هحتاج كمان زيت اللوز الحلو لأنه غني بالفيتامينز ومضاد للأكسدة ومضاد للالتهاب وبيحسن جدا من فروة الراس والشعر عموما. لو ما عندكيش زيت اللوز ممكن تحطي زيت زيتون أو زيت جوز الهند أو زيت الخروع. هحط منه معلقة واحدة صغيرة. هحتاج بعد كده زيت النعناع. زيت النعناع مضاد للالتهاب وبيخليكي تحسي ان فروة راسك فريش قوي وبتتنفس. هحط منه نقطتين 2 بس لانه قوي جدا. وهحط كمان زيت شجرة الشاي لانه هو كمان مضاد للبكتيريا وبيمنع تراكم المواد الكيميائية والجلد الميت على فروة الراس. حطيت منه هو كمان نقطتين. وفي الزيوت العطرية ما تزودوش ابدا عن نقطتين من اي زيت عشان ما يسببلكوش اي التهابات لانه بيكون قوي جدا. اخر حاجة هحطها هي زيت اللافندر، وده اختياري بس انا بحبه جدا لانه مضاد للميكروبات وبيحد من التهاب الجلد وبينعم جدا فروة الراس، ده غير انه بيحفز نمو الشعر وريحته رائعة جدا. حطيت منه برضو نقطتين بس. وعايزة اقولك انك لو ما عندكيش اي حاجة من الزيوت العطرية دي تقدري تستخدمي المقشر ده من غيرهم خالص، وحتى لو ما عندكيش جل صبار تقدري تستخدمي المقشر عن طريق انك تعمليه سكر وعسل وزيت بس. قلبتهم مع بعض وبكده بقى عندي مقشر طبيعي لفروة راسي. هنستخدمه ازاي؟ هتبلي شعرك وفروة راسك كويس وتاخدي السكراب تحطيه على فروة راسك كلها وتفركيه بأطراف صوابعك في فروة راسك بالراحة بحركات طولية مش بحركات دائرية، لأن الحركات الدائرية بتأذي بصيلة الشعر. هتدلكيه كده لمدة 5 أو 10 دقايق وتسيبيه على شعرك 10 دقايق، وبعدين تغسلي شعرك عادي بالشامبو زي ما انتي متعودة. هتلاقي فروة راسك بقت نظيفة وناعمة جدا وهتحسي كأنها بتتنفس. هنستعمله مرة في الأسبوع أو على الأقل مرتين في الشهر، وده هيساعد جدا إن فروة راسنا تفضل نظيفة وكمان تستقبل أي حمام زيت أو ماسك بشكل أفضل بكتير من الأول. جربوه وأتمنى إنه يفيدكم، وقولولي رأيكم إيه عنه في الكومنتات. أشوفكم في فيديو جديد عن قريب إن شاء الله. باي.